البنت بتربط كرسي راجل مشلول بالجنزير من غير ما ياخد باله، فبتركب العربيه وبتروح تدوسه، والولد بيزعلها بيقول انت هتموتيني، وفي اخر لحظه بيقوم من على الكرسي وبيطلع بيمشي. والبنت بتقول له انا صحفيه وفي كاميرا في العربيه كانت بتصورك، وبتقول له انت بتستغل الناس وبتمثل انك مشلول عشان يدوك فلوس، وبتقول له انا هتصل بالشرطه، ومن غير ما تاخد بالها بياخد مفتاح العربيه فبيشدها من رجليها وبيوقعها، فبيروح يركب العربيه وبيقفل على نفسه وبيقول لها معانا مفاتيح. والبنت عشان يخليه ما يطلعش بتضرب الكاوتش وبيخليه يفس، وساعتها الباب بيتفتح لوحده وبتحاول تشد الباب وتخرجه، بس هو بيشد الباب بيخبطها وبتقع على الارض بيغمى عليها وبيكون مش قصده، فبتوصل البوليس. هي بياخد البنت بسرعه بيقعدها على الكرسي وبيلاقي معاها نضاره وبيلبسها لها وكانها ماسكه التليفون، وبيجي ظابط وبيساله وبيقول له صاحبتك مالها، وبيقول له قاعده على التليفون، ولما بيحاول يصحيها بيقول له بس هي شكلها نايمه، فظابط بيشك فيه وبيرفع عليه السلاح، فبتقوم البنت وبيطلع مش مغمى عليها، وبتقول لهم ده عامل نفسه رجله مكسوره وقاعد بيشحت وبيستغل الناس، فصورت كاميرا ورحت ادخل عليه بالعربيه فقام، وبتوريهم الفيديو اللي مصوراه عشان يتاكدوا. والولاد قالوا ما بيتكشف بيطلع يجري، بس بيقع عشان البنت كانت رابطه الجنزير برجله، وبيضحكوا عليه. وده اللي بيحصل مع الناس كتير قوي، بيتظاهروا بالعجزه والمرض عشان يكسبوا